حضرات النظارة ونظرات، صحة شريبتكم ومرحبا بكم من جديد في برنامج اللوجيك السياسي. كنتوا تتابعوا بالتأكيد في برنامج التمساح على قناتنا، وبالمناسبة هذه نحب نقول لكم اللي برنامجنا برنامج اللوجيك السياسي تحصل على صور حصرية متاع حلقة من حلقات التمساح اللي رفض الضيف انها تتبث لربما لانه فيها بعض اللقطات المحرجة. اذا هات نخليكم مع هذه الصور. صحة شريبتكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من التمساح. في حصة اليوم ضيفنا معروف في الداخل والخارج، تألقه الكبير كل ما حضر في الحوارات التلفزيونية. حسب ما قاعد نري situation ولات grave. هاودي مازي احكي. هو mon Dieu، وبكل ديموغرافية ال peuple حبيت نقول مشاهدينا في فرنسا انه le راس مال جبان، le président il n'a pas de صلاحيات et donc il est صباب l'eau sur le ماء، وكذلك هو والله le بن جعفر occupé avec le قصاص، le معارضة zéro virgule، le ميليشيات dans le شارع، le مثقفين كيف كيف زادا on va les mettre الكل dans la بوفردة، le حكومة اي والله بكل ديموغرافية ال peuple في صحة très et bon هو والله. معروف عليه زادة غرامة بكل أنواع الموسيقى. Moi, je t'apporterai un autre Bagdadi venu de Libye ou du Guatemala. Je te laisserai تلعب بالكناري là où tu voudras, même à la Casbah. كل démographie راس مال الجبان، mais toi tu n'es pas. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. جاي من المعارضة للحكومة، والله مش من اللي انتخبوني هما. 4 كيلو كراس شهر يتصبوا، مانيش مهبول باش نستقيل كيف ما عبوا. ضيفنا جاء على أساس إجراء حوار مع قناة ألمانية ناطقة باللغة العربية، ما كانش يخطر على باله أنه باش يكون في مواجهة مع الخطر. بسم الله، لا بسم الله، بسم الله. هو والله ان شاء الله يكون الحوار باللغة العربيه، وكذلك الحوار يتعدى ممتاز، يتعدى في الشاشات التلفزيونيه. هو والله والله ايش فما؟ ان شاء الله خير. بسم الله، ايش بيه حل هذا؟ هو والله ايش فما؟ ان شاء الله خير. شنو هذا؟ استغفر الله يا ربي، شنو هذا؟ هو والله شنو هذا تو؟ يا الله شنو اللعب هذا؟ non يا مسيو، شنو يا سيد؟ هو والله شنو هذا تو؟ Bonjour monsieur, mais qu'est-ce que vous faites là؟ هو والله شنو qu'est-ce que vous faites là؟ هو والله طالع على اساس عندي، استغفر يا لا ودي يا ودي، هو ما تقربوش. هو والله شنو اللعب هذا تو؟ شنو تفدليك هذا؟ يا ودي بعد عليه. هو والله يا مسيو. Ah monsieur, s'il vous plaît, je vais descendre. هو والله يا شنو اللي عملته؟ هو والله يا اخوي، هو والله شو le toi descendre avec le moi est impossible. هو والله le مستحيل. هو والله استغفر الله. Moi ici avec chaîne télévision pour faire le interview, c'est pas normal comme ça. هو يا ودي، هو والله هز علي شو هو؟ استغفر الله يا ربي، يا ودي بعد تنحى لي الماء. شو اللي تفدليك هذا تو؟ استغفر الله العظيم يا الله، شو اللعب هذا تو؟ هو والله. Eh monsieur, dis-moi, il est beau quand même, hein؟ هو والله le lui est le beau, toi aussi le plus beau. هو والله يرحم يا ودي بعد عليه. شو براس خويا؟ هو والله moi le peur، le peur est le على الاخر، c'est pas normal le جبان lui moi. يا ودي يا استغفر يا ودي ما تصبش علي الماء. الو، هو والله يا اخويا اسمعني يا اخواني، على شك. هو والله انا واحد في الطابق الثالث قدامي مش عارف يعني وحش ولا هو ديناصور ولا التمساح. هو والله يا اخويا بحثوا لي شكون ولا هبطوني على شك يا ودي، يعني اخوان moi et je خاف، c'est pas normal mais comme ça. هو والله سليم حومه بليه سايبنا l'ascenseur ويا حمود بيك. هو والله ما حبش يهبط من قبيله، moi je l'appuie lui le descend pas. هو والله على شك تو. يا ودي صايبنا l'ascenseur، عندنا جميع اللوطه يستنوا عليه شك. والله يا اخوان، استغفر الله يا ربي. يا خويا سيب لنا الاسانسور، خلينا نهبطوا. على شكا شو الديناصور اللي قدام؟ لا لا، براسهم كتصب عليه الماء، لا لا، براسهم كتصب عليه الماء. Je vais descendre, monsieur. والله moi je sors, toi tu entres. C'est pas comme normal comme ça. والله شنو خفت؟ ها قلت فمك ديناصور قدامك. انا كو انا بو هاي سيدي، باش نهبط معاك في الاسانسور. يا خواف مني انت؟ انا الديناصور. والله بعد علي الماء، بعد علي الماء، هاني طالع معاك في الاسانسور. هيا تشوف النداء في الاسانسور. انا كو فبحيث انا بوه. ثبت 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 في كلانية بتاع الديناصور، ثبت. هكا يزي مامادو، يزي ما خاف، يزي يزي مامادو، يزي يزي. هاي هو والله مش تفدليك، هو والله مش معقول، لا شك هو والله. فعلا حضرات النظارة ونظرات، وكما شفتوا رئيس الحكومة كان مثال ربما للشجاعة، وما نجم نقول عليه كان يا جبالي ما يهزك ريح ويا حكومة ما يهزك سبسي. إذا ننتقل مباشرة إلى فقرة جديدة في برنامجنا في إطار الأجواء الرمضانية المنعشة، واللي إن شاء الله تنال رضاكم. هيا سيدي، ما لا صحة شربتكم. اي نعم سيدي، انا هو حمل همامي. نرحب بكم في الفقرة هذه. الفقرة هذه هي فقره المواعظ الدينية من وجهه نظر شيوعية. نقول لك حاجة، الفقرة هذه جديدة وشاورت عليها راضي النصراوي وقالت لي ما يسالش اعملها. كيف ما تعرفوا سيدي، رمضان هذايا شهر فضيل تصوم فيه العباد. قول لي علاش؟ انا تو نقول لك حمل همامي، هاو باش نقول لك علاش يصوموا. يصوموا باش يحسوا بالجوع اللي يحس به الزوالي والعامل والفلاح والبروليتاريا والطبقات المضطهده اللي دافع عليها حزب العمال. هذا ما يمنعش اللي نحن كشيوعيين ديما عازقينه. نعرف برشا من الرفاق نتاعي باش يقولوا لي يا شيخ حما رانا تعبنا من القهاوي هذه ومن الدخان اللي عامل عجعجي في القهاوي. نقول لهم حاجة، نقول لهم نحن رانا مناضلين كبار في حزب العمال وطول عمرنا واحنا نقرعوا في ال lacrymogène والدخان هذا ما يلعبناش. وليت نسربي في روحي من المكحله طول، نمشي للبوليس نقول له اسمعني اضرب لي كعبه lacrymogène في خشمي direct، راهي من بعيد ما تعمل لي شيء، ونمد معاها قهوة ونبدا نترشف. باهي ما عليناش، نتعداو توا الموضوع اللي اهم واللي هو القضية في رمضان. بالمناسبة هذه خليني نقول لكم حاجة، ما تشري القضية نتاعك كان من عند الفلاح ولا العامل. راي المغازات الراسمالية كي تعرف تموت بالشر ما لازمكش تشري من عندها. نقول لك حاجة، ما دام نحكيو على القضية نتاع رمضان نحب نقول لكم حاجة، انا كحمل همامي راهي سنة الزينة ملصوقه في 600 فرنك، وكان لقيت واحد يبيع فيها ب 700 اعرف اللي راهو بوليس سياسي. هيا سيدي مالا قبل ما نخليكم حبيت نوصيكم حاجة، ونحن فيها الشر الفضيل نحب نقول لكم اللي يحب يعاون حزب العمال، هو عندنا الايامات هذوما زلابيه حمراء في شكل منجل، وعندنا شوية مخرخ في شكل مطرقه بسوام شعبية. ونقول لكم حاجة، لازمكم تبعدوا على وذنين القاضي. تقول لي علاش؟ نقول لك خاطر القضاء مش مستقل، واللي مش مصدق هاي راضية تحكي له. وانا كحمل همامي نقول لكم صبر الخير وضد البرنامج هذايا. بكل صراحة فضياضة أفحمتنا يا رفيق يا حمة يا همامي بهالمواعظ الغريبة باش ما نقولوش العجيبة. وبالمناسبة نقول لكم تصبحوا على خير وإلى اللقاء.